غير بالخلق أو شرنا على دريو من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقف ومن شر فترة العقد ومن شر حاسد إذا حسد سووا شرنا هذا الشر يولي ما جعل الشيطان شر بعد يكون شرنا عدم أو دع الله صفات على الدين قل بما أعوذ برب الناس رب خلقاني ملك الناس بعد خلقه إله الناس على معبود خلقه أول ناس ما بتشينا جرب بتشيني على قدرة المشاهدة دين الناس ما على زمان ما جرب زمان بعدين دين الناس ما بلغان ما جرب بلغان مختاري على حاجة موجودة مختاري تعالى إلى دل على تقول إلى سوى الله مدين ما على بلغان من شر الوسواس شر وسوسة كنا الخناس بديجي وسوسة के जगह पड़ेगी शैतान मार जो वसवसे के जगह पड़ेगी लालान मार शैतान अल्लाह शैतान जो वसवसे के सुनना सुनना हो के दिल अल्लाह समा आराम वसवस चाहे जो वसवसे को बोलेगी मैं जिन्हें दे बियान वाला सहाबा दिल अल्लाह समा वसवस वसवसे के इंसानान को शैतान था आधार में पहला दूसरा शैतान يوم بالتجار الشيطان أغاثنا دعوانا الترك بسمعني أغاث تركي أعوذ بالله سرع أغاث تركي على بنون سرع أغاث تركي على بزيجة سرع أو دونسانان الشيطان تليه إنسانان كيف الشيطان مرغينا الإنسان درجة لأغا درجة شيطان إنسان أغاث أعوذ بالله دخل بل أغاث العزيز تنصر أولاد أو خصوصا التقي القرآن من الملكين الجن من الملكين فقال العبد الأولاني فتلك أعوذ بالله بسم الله تسمع على سيدر به لا تكتب لديه شرون تقرار فأنا خلنا هو فأنا ما دام ده يوم لا ده فأنا خدم شجاع الناس ليس له كلام تجمع سله كذا سوي ده أول ده ده مثلا بعد ده فأنا أما نصلي فيها شو أما من خارج يوم الشيطان بدل خبرقي دوا ده بندا فأنا خدم هو ده كلام مش فما ده بقى ده دي ده قرآن مجيد شيء ده نبي وأصول ده بدل خبراني من مسلمانات نقول كلامنا كافر عملية قتل داره في الدنيا سنوية تشغيلي أفراد هذا النور كوبا سنة عند كسر سنة موبايل فيسبوكي بدل كان صعب كلنا لكن القرآن التلاوة ما وقت المش لكن كلام بدل القرآن كله أو القرآن كله نازل لكن زيادة توزع زمان كيف تصدق جاءنا كمان القرآن كله هاي نقابل مثلاً بلغان تلاوة واحدة بلغان تلاوة فصل قول خط مليش دعوة برشلونة من أول بدأ المعروف ده شو اللي بتقولي قولي بلغان ملي نعرف الجماعة نص ملي بتقولي قوانين فقانين حقوق العرض بالوقت وقانين بالوقت المسلمانات ولما وقعوا الزان الإسلام ونكر على قوانين روانة بدون أولياء من ولا تونبوا عادتهم بالقوانين هاي كار دونبوا لما بشياء رمضان ده ما من ولا قوانين دراوة نما كذا قوانين سواء زمنا على الناس بتجي نعمل سكر أولادنا نعمل دور قوانين رمضان ده نوايا لما سمعنا رمضان أصحاب كانوا متواصل قوانين دراوة أما بلاد أما متواصل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم كتاب غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم عني آمين يا الله كما أصابوا من الكلام هذا هو كذا كتاب القرآن كذا أو أقول سنة بيقول إذا قرأت من تدبروا أبدي بجد في الإجماع يا نور علماء يقول إذا لا مسمى إذا ما مسمى هي معنا لا ما قال لا يمكن لا رسول هذا رسول الله وصلى يمكن السلة علیکم مرګرو څنګه خیر د خبره مرګرو زموږ په یوټیوب باندې چینل له دعوت تبلیغ MZ
مرګرو په دې باندې به تاسو ته خپل وظیفې هم ملاويږي خپل بیانات په هم ملاويږي او ان شاء الله تاسو به ډیره غټه پیدا مرګرو زمنګ دا یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ کوم مرګرو چې زمنګ دا ویډیو کتلی نو تاسو ډیره مننه او هغه سره زمنګ دا چینل خامخا سبسکرایب کړئ تاسو به ډیره شکریا الله پامان